موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود الخصم VSL. السلام عليكم، اليوم جايب لكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع عن ال season الجديد اللي هو ال season السادس. قبل ما نبدا المقطع لا تنسون like، اشتراك، فعل زر التنبيهات. الله يعطيكم العافية. قناتي ثانية تحت في الوصف، قناة ال reaction وال short. موقع Rocket League Exchange اللي يبغى يشتري منه خصم 3% اذا استخدمت كود VSL، وهذا الشيء يعني الكثير. برضو ال item shop كود VSL يخصم لكم 3، لا ما يخصم لكم والله 1100 credit. طبعا انا بحساب من الصفر، فبلعب فيه كم game لاني ما قدرت انقل اللي هو ال credit حساب الرئيسي، فاضطريت اني اروح اشتري اللي هو Rocket Pass. هنا بشتري Rocket Pass بس عشان هذا الشيء. okay، فنشتري الحين Rocket Pass، بسم الله وعلى بركة الله. اعطيني كود VSL. هذه سيارة نحطها الحين عشان نلعب فيها على طول. والله في اشياء كثير. هل تتوقعون نجيب tier 100 ذا الحساب؟ انا كنت ابغى اشتري الحساب الثاني اللي العب فيه دايم، لكن بحساب من الصفر ما العب فيه كثير للاسف. طبعا هذا المقطع بيكون فيه لقطات او اقيام بهذه السيارة وبهذا الحساب، وفي اقيام من البث المباشر. اذا انت ما تابعتني على Twitch تابعني، رابط في الوصف. في بثوث ما نقول شبه يومية، كل يومين كل 3 ايام نبث Rocket League، Fort، اي شيء. للي يحبون البثوث المباشرة حياكم الله. season 5 bronze، season 5 silver، season 5 gold، platinum، diamond، champion. يعني ما في grand champion. نحط هذا اللي قال explosion نجربه. والله في اشياء يعني. ايش هذا ال cover الغريب؟ cover البحر، يا سلام. okay، لمتى يعني يا ابني؟ خلاص نشوف حقة diamond. صوته مزعج والله مزعج. okay اللي بعده، والله السيارة غريبة، كنا Merc ولا خيالي؟ بسم الله. okay كأني خشيت شكله Europe ولا طقة. تكفى يا خوي لا تجيب لي عيد. حلو تكفى. okay what، والله عندي طقة ثم رجعت. يوه حرام يا اخي، والله الفكرة حلوة، والله الفكرة جامدة. okay والله تصديم. والله العظيم هي صدمة كذا على طول، ما في تفاهم. وزنية الطيران غير. روح روح حرام عليك، روح على المرمى. هذا ال boost ناس في خوي لازم اخذه. تكفى خوي. okay هدف. الله والله السيارة يا اخي غريبة، احس انها Merc بس مو Merc، احس انها اخف من Merc، بس ال hitbox احس انه نفس اللي هو الهيكل حق السيارة وكيف حق الكورة وما ادري ايش، وغريبة قسم بالله غريبة. والله شوتتها قوية مع ان ال boost ما كان full. تكفى خوي، خوينا مو موجود. okay ما معي boost، GG ضيع. okay يمديك، what save. والله اسطورة. شوف الهدف، شوف الهدف، يا ساتر. الله اول تجربه بالسيارة، والله شوتاتها مو طبيعية يا شباب، والله مو طبيعية. العب نص، الله عليه nice. اخيرا خشينا Middle East. والله طول. لا يا ال map تكفى. روح يا خوي خلي ال boost تكفى يعني. nice الشوته. الله رايفاتان مو طبيعي، ايش فيه الشوته؟ يا ساتر block. لا يا خوي لا لا لا، ما معي boost، ما معي boost، ما معي boost. هدف يا ساتر. والله شداد السيارة ذي يا ساتر، من شخص ما معه boost الى صد زي كذا وعلى طول. ليه ليه ليش تشوتني؟ يا ساتر يو حرام. والله ناوي يصدمني، ما يبغى الكرة ابدا، ما يبغى الكرة. لك يا خوي تكفى، اطلع boost اطلع boost اطلع boost يعني. nice shot. بينسحبون بينسحبون. والله التقاطه التقاطه. خلاص يا ابني GG. اخيرا اخيرا. والله يا game طول مرة. لا يا ال map تكفى لا. يا رب هدف. يا ساتر والله هدف جامد. شوف قوة طقه يا ساتر. nice روح. nice shot والله nice. والله nice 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 nice. What save. عطني الكرة. يوه حرام. عطنا. لا يا خوي تكفى. تكفى. What save. يا الله والله that was fun. طيب يعطيكم العافية. حاليا شفتوا تجارب السيارة، بعد شوي بتشوفون وش وصلنا rank في حسابنا الاساسي من ال10 ايام وبعد ال10 ايام. لعبنا ايام كثير، في ايام ممتعة كثير، في ايام جلدنا فيها كثير، فما ادري هذا المقطع كم بيكون مدته، لكن ان شاء الله انه يعجبكم. اهم شيء ان شاء الله انه يعجبكم. يعطيكم العافية، خليكم باقي المقطع اللي هو من البث المباشر. Great pass. Nice. يعني منيت انه طاق عشان تصير اللقطة افضل وكذا حركات، بس ما عليه، اهم شيء هدف حلو. عمي ال block الخايس، الله عليه هدف. لا والله بيده. يعني great pass، الله اسطورة جابها. والله العظيم شكرا. كان خوينا ضبطه. Nice save. Need boost. طيب كمل كورة. لا لا خوينا يستهبل. GG well played. Okay وش قاعد يصير؟ يا الله تكفى مشي. Okay but يوه والله لو جت وساتر. Okay جاب العيد جاب العيد. Nice. الله والله لعب غريب. ليش صد ما بقى لي شيء. اخشي بلا. Okay GG well played. Nice والله nice. انا اسف والله اني اسف. انا اسف والله اني اسف. شوف ال goal explosion، هذا هو اللي جاء من ال season. شو اللمسة الخايسة؟ مزعج وكل شيء بس حلو يعني يجي منه. ايش اللعب المريض؟ طيران يا عيني. What save. والله سلسلة اتصالات يا شباب الحمد لله. What nice shot. خوينا عصب. اوف لمسته والله. والله اني لامسها والله قسم بالله لامسها. طلع ضدنا والله اني لامسها، كانت حلوة مرة. GG goal. والله حرام قسم بالله مو بهدف هذه. قريتها صح الحمد لله. تكفى لك يا عيني. تكفى جولك تكفى. Nice shot يا اسطورة. What وش ال flick يا ساتر يا ساتر ال flick. والله العظيم حرام اقسم بالله. يا ساتر القراية. Okay لا والله حرام كانت قرايه صح. اقتطاف اقتطاف. Shoot nice shot. يا ساتر حلوة. هاي طقه ثانية بس. Okay والله العظيم استفهامات. كرة برا الكرة برا يا شباب والله. ولا بس GG well played. Nice nice shot. والله بغيت ازرف بس قلت اذا ما حد جاء خليتها، اذا في احد جاي والله بلمسها يعني. حلو. لا ما تجي صدف كذا يعني يا شيخ. لا تزرف. okay عطنا. okay لعبه غريبة خوينا، كذا تخريب يعني. هدف ما خلاني اجيب هدف، كورة قبل شوي كنت بمشي فيها ما خلاني امشي فيها، كذا عباطه ولا ما ادري. عطني يمين. اوف يا ساتر. nice shot دي. يا اسطورة يا اسطورة يا اسطورة يا ال kick off. nice shot يا عيني. الو الو الو. nice shot. والله العظيم على بالي انه pass، نزلت الحمد لله. يعني انا طاير يعني بروح الكورة، بعدين وخرت عنها. يا اخي اسطورة والله اسطورة. easy well played. ما ادري. ال game الاخير، game العاشر، ما عليه كانت في فكرة في باله. لو ما دخلت الكورة، لو ما دخلت ذي والله العظيم خلاص. بعد القراية ذي كلها وكل شيء، خويه اللي صدها. okay goal ك. اي عيني يا شيخ. اي يجي well played قطع بليس الحالة. وش ذا؟ وش تلقى تصير؟ game غريب يمين بالله غريب. champion 2 IV، نقدر نجيب champion 3 اتوقع الحين. جولك تكفى لو مرة. لا والله مو بهدف. اخيرا صوت الشوتو تكفى لو. اي يا شيخ يا ساتر. انتظرت الكورة اللي يكون فيها كلهم طايرين طار مع بعض، خلص boost هم لازم اخش. خوينا رجع، المفروض انه يكون متقدم معي. GG هذا كان ضدنا قبل شوي. خوي ايش هو؟ على بالي ترك الكورة. ووب. okay goal ك. Great pass. Nice shot. Great pass. والله انا اسف يعني، بس مفروض اني اخلي لك الكورة من البداية، بس ما كان معي boost حتى. حلو عطنا ثانية. Great pass والله اسطورة. Easy. Okay ضبطها لي الحمد لله يا رب. حلو حلو حلو. عطى ثاني. تكفى تكفى يا عيني. لا تصرف يا ساتر. GG well played. يا سلام، اول مرة اتقن الصدمة. اخذ ال boost. اوه ال assist. Nice shot والله يا هو assist. يوه great pass يا شيخ. لا يصدمك. Nice shot. والله خفت انه مو موجود. GG well played. اقسم بالله game ممتع والله، game ممتع. اعطونا ال rank، اعطونا ال rank بسرعة. Yes champion 3 الحمد لله الحمد لله champion 3. والله game جامد صراحة. صار اخ. Great pass اسطورة يمين بلا اسطورة. جول اسطورة يا شيخ. Okay what. اوف ال save. يوهوهو يا ساتر. What save. جبت ريت في الاولى وجبت هذا. Okay بيطق على طول. Okay ثانية. انزل. Nice shot والله nice والله. Champ 3 division 2 خلاص.